بعديها باسبوع، بس هي ما كانتش فاضيه وانا دخلت في حاجات فقلنا ايه كل شويه تيجي تاخيره كده. فانا جايه بعد 7 شهور. اول حاجه رانيا من الناس الجميله جدا يعني بصراحه، يعني ست عسل كده وشرباتك. قولي لي دلوقتي في ناس ممكن تبقى حاسه ان اوضه زي دي مثلا ان انت تبقي تقابلي صعوبات ان انت تطلعي تغيري الملايات وان الطفل يبقى بايت فوق عموما، يعني انت بالنسبه لك الموضوع ده عامل لك مشكله؟ بصي انا كان في الاول عندي رعب من الحته ديت، وكان دايما اقعد اقول لها هي هتطلع ازاي؟ بس بعد ما الاوضه اتركبت وبعد ما هي بدات ان هي تطلع، اول كام يوم كنت حاسه ان انا قلقانه وان هي هتتخبط، بس بعد كده او ان هي هتقع يعني، بس بعد كده حسيت ان الموضوع السؤال ده بيتسال كتير قوي على فكره، ناس كتير فعلا بتخاف على اولادها ان هم فكره ان هم يبقوا بايتين فوق، يطلعوا ينزلوا ازاي؟ طب هيتخبطوا وهم نازلين؟ طب وهي طالعه؟ بالظبط. لا انا بقيت حاسه ان انا مطمنه وهي فوق اكتر، يعني من حته ان هي لا امان وهي نايمه ما يحصلش حاجه، ان هي ما تقعش، بقيت حاسه ان انا مطمنه يعني. فلا يعني الموضوع. طب والملايات بقى والحاجات دي؟ الملايات انا بغير الملايات وما انت فيش بتطلعي مشكله، انا بطلع فوق. انا نمت معاها على فكره مرتين. حلوه النوم. لان هو تحس انك منعزل عن العالم. لان النوم هايله يعني بجد. على فكره مساحه الاوضه دي تقريبا 4 في 4 بالظبط، هي مش كبيره على فكره يعني. واليونت دي السرير اللي فوق كان 140 130 7 شهور 130 130 السرير يعني عرض المرتبه 170. وزي ما انتم شايفين هي ينفع تدخل جوه وهي بس اللي طويله شويه، بس هي ينفع تدخل جوه، ينفع انا اخش جوه. يعني المساحه كمان حلوه لان المساحه دي بتبقى على قد المرتبه اللي فوق. بالظبط. احنا بنتعايش هنا بيتنا التاني.